بعد ما عرفناكم على جنينتنا المتواضعة يلي هي على البلكون عنا، زارعين فيها أغلبية الأشياء اللي بنستعملهم بالطبخ. واليوم طبختنا رح نبلش بروزماري أو عشبة الجبل. عم تسألني؟ شو اسمها؟ عنا شوية فريز، عنا نعنع، عنا كمكوت، زبيع. هي ما بعرف شو هي، إذا حدا في يساعدنا مضيعة. بندورة، حر، دل، شو قلنا؟ شو لقيتها إكليل الجبل. إكليل الجبل. اوكي، من هون بنفوت على المطبخ. جود مورنينج، صباح الخير. اليوم رح نعمل طبخه جديده. اليوم جبنا من عند كيركو صديقنا اللي هو ببيع لحمه بالجمله بوصلكم عندكم على البيت اجر الخروف. كل هيدي هلا عنا عده مشاكل على الطريق، عنا طنجره بس ما بنعرف اذا رح تفوت فيها، اذا رح قص لها اجره، اذا رح تنقص معها او لا. يعني لونج بروسس، تقريبا بده شي 3 ساعات، بس بالاخر بيطلع طعمه غير شكل. اجر الخروف. ليتس دو ات. شو مكوناتنا لليوم؟ مكوناتنا لليوم: جزر، بصلة، موتار، بندورة معلبة، ورق غار، ملح خشن، بهار خشن، رب البندورة، شو قلنا اسمه؟ إكليل الجبل. إكليل الجبل، زبيع، بقدونس، زيت زيتون، طحين، وأكيد الجيجو مع مبيد أحمر، مرقة دجاج. يلي ما بده يستعمل المبيد الأحمر بيزيد مرقة الدجاج. هاي المرقة اللي عملتيها امبارح. هاي اللي عملتها امبارح. فينا يستعمل مرقة لحمة، مرقة الدجاج حضرناها من رزعة دجاج، حطيناها بالفريزر، رح نستعمل كم كوب منها تنعمل فيها مرقة الدجاج. هلا لام شانك اللي هو او اللام ليج بده يساعد بهي الطنجرة. اوبس، قلتك وقتها بنشيل النايلون بتزم. بدنا نلاقي حل. شقفة لحمة حرزانة جاية من نيوزيلند. بس بدي اخبركم شغله كتير مهمه، يعني بترجيه تيساعدني بالعاده، بس اول ما في مقص بيرجع حكيم اسنان اللي فيه. اشتقت. رح نضفها شوي، شيل منها الشقفة البرانية. هيدي الجلد البرانية يلي مش عايزينها. رح اقشرها. هاي الشقفة البرانية ما بدنا اياها. طلعوا كل هول الجيلاتين بيعلقوا تحت السنان، مش عايزينه ابدا. رح اترك الفات بس على القليلة. هاي الشقفة اللي برا مثل القشرة تبعها ضروري شيلها وننظفها. نعمل له زرع. وهي بتصير تلحقوها. ها، حط اصبعي تحتها. هيدي كلها جلدة ما بدي اياها لانه ما بتنطبخ وكتير مزعجة. هول كلهم بدنا نشيلها. من بعد ما نظفته من برا، لانه نحن بدنا نعمله بطريقه معينه، ماني عايز العظمه وبدي اياه يساع بالطنجره، فرح نظف العظمه، الحقها من اولها وفك كل اللحمه اللي بقلبه. اذا واحد مش حكيم هيني. ما حسيتها هيني. عم بتخانق معها شوي تجرب قد ما بقدر اتركها شقفه لحمه وحده، ما خزقها شقف، مشان هيك عم تاخذ معي شويه وقت. بس فيكم تقصقصوها شقف. هيدا ضرس عقل عم نشيلها، ضرس العقل. عم نشيله من جذوره. بس شلنا الشقفه مثل ما هي، مثل ما هي كلها لحم. فينا نجربها تنتأكد. على القد. بيرفكت. هلا بننظف البقيه بعد في شقفه عظمه صغيره and we're good to go. من بعد نص ساعه يعني عرقت شوي بس كثير انبسطت فيها. نظفتها مثل ما هي فرد شقفه. رجعت شلت عنا كل الشقف اللحمه الصغار، كل شيء جيلاتين واشياء ما لهم معنى يلي هيك بيزيزوا تحت اللسان، كلهم شلناهم نظفناهم. والعظمه طلعت فرد شقفه. بدك اياها؟ اكيد. شو نعمل فيها؟ بدنا نغليها ونعمل فيها مرقه. حلو. كيف مرقه الدجاج؟ مرقه اللحمه 100%. لكن صار بيساعد بالطنجره، غسل ايدي والشغل لإلك. اول ستيب عنا اياها، بدنا نقلي الجيجو على النار مع زيت زيتون تيتحمر كله من برا. نرجع نكمل. براوني، هاي اللحمه إلي مش إلك. اوكي؟ كثير فرقانه. ابدا، حاله حاله.
اذا فيكم واذا عندكم طنجره بتفوت كمان على الفرن بعدين تنضلنا مستعملين زيت لوحده. بزيت الزيتون مهم نعطيه لون، مش هون تيستوي، هون بس تيعطيه هيك كوتينج انفلوب حلوه، لونها حلو، طعمتها طيبه قبل ما يفوت على الفرن وينطبخ. ربع ساعه على النار بنقلبها من كل الميلات وبنكفي الطبخه. بزيت الطنجرة وبزيت الزيتون بتحطوا البصلات والجزرات جوات الطنجرة. وهلا بنرجع بنحط اللحمة بالطنجرة وبنحط لها البهار والملح وبنزيد عليها طحين وبنبرمها الطحين يغلفها. أول ميلة وتاني ميلة. بتزيدوا عليه الستوك المرقه، نحن كان عندنا تشيكن ستوك، فيكم تزيدوا عليه بيف ستوك، حيلا شي كيوبات او انتم عاملينه بالبيت. المبيت اذا ما بدكم تستعملوا مبيت بس زيدوا كمية المرقة. شوية موتارد حرة ديجون، غار، اهم شيء التوميتو بيست، البندورة العلب المقشرة ومعلبة، اخر شي بنحط البقدونس، اكليل الجبل والزبيع. نرجع نبرم جيجو مرة أخيرة هيك ينخلطوا هول كلهم سوا. صار وقت يفوت على الفرن. حمينا فرننا على 170 درجة. 170 درجة بالفرن مبدئيا ساعتين، رح نبلش بأول ساعة. طلعوا مستوى المي هون تنشوفوا رح يصير. نسكر الطنجرة ومنبلش الفرن. كرمال نعمل مرقة بالإجمال شو عندكم خضرة شوي عتيقة شوي عم تنتزع فيكم تحطوهم ما بيصير لهم شي بينغلوا تطلع طعمتهم بالمي. عندي بصلة أنا مثلا صارت على آخر رح قصها. البصلة على آخر، جزر مبروش ما استعملناه، فليفلة موجودة، وأكيد بدكم لحمة ما اسمها مرقة لحمة. بنحضرهم كلهم سوا بالطنجرة. الجزر إذا انتبهتوا ما قشرته ما بيعوز. شقفة اللحمة أو العظمة اللي ما استعملناها، خضرة على ذوقكم، وبهارات. هون عم بستعمل شيء اسمه ميكست بيكلينج سبايسز، فيكم تستعملوا اللي بدكم اياه، فيه كذا نوع بهار وغار وماسترد جرينز هيك، يعني خلطة بهارات بتكون عظيمة. بنغطي بالمي قد ما بدنا نعمل مرقة قد ما لازم نحط مي. رح ارجع زيد قدهم، مية شرب اكيد.
والمي بقلب الطنجرة. اخر شي بزيد ملح وقرفة. من بعد ساعة بالفرن منشيله ومنتفقده. المي ما نقصت كتير بس صار وقت نبرمه الشقفة الفوقانية تستوي. كيف ما نقصت كتير؟ اوكي. بدك اياها تختفي؟ شو بيبقى لنا صوص؟ نقصت سوري. ساعة بالفرن برمناه وهلا بنروح لساعة تانية. بهالوقت عم نحضر البطاطا، عم نسلقها تنعمل بوتيتو بيوري، والستوك عم ينطبخ مزبوط. اول ما تتبخر المي بنتركهم وبنحطهم بالفريزر. من بعد ساعتين رجعنا على الفرن، هيك نشوف شو رح نكتشف. المي وطيت تقريبا شي سنتي، انطبخ مزبوط. هيك نشوف طراوة اللحمة. بعد بده شي ساعة على القليلة. هيك نبرمون نرجع نفوت على الفرن. احسن من هالمي لأطرى كتير، بس anyway بده شي ساعة بعد. هيدا اللامب ستوك خلص. هلا رح نصفي المي ونضب المي بالفريزر للطبخة اللي بعدها. البطاطا انسلقت مزبوط، هلا رح نمعصها ونعمل فيها بيوريه هوم ميد. سألني أعطني إذا بعرف أعمل بيوريه. بنجيبها بودرة من السوق وبنحط لها. هلا بتشوفوا البيوريه قديش هينة وقديش طيبة بالبيت، هوم ميد. وهيك نكون خلصنا مرقة الخروف. سلقنا البطاطات، عم نصفيهم ونحطهم بهالكاسة رح نعمل فيها البيوريه، والمي تبع البطاطا رح نستعملها تنعمل فيها الحليبات تبع البيوريه. لام ستوك عم بيتعبى بجرار الثلج، بفوت هلا على الفريزر، او علب كاتبين عليهم لام ستوك بترجعوا بتستعملون كل وحده لطبخه. البطاطا مسلوقه، حضرنا لها ملح، زيت، موتارد وحليب، والميات تبع البطاطا ما كبيناهم رح نعمل فيهم الحليب. وبتعملوا بوتيتو بيوري بالبيت بتاخذ العقل. بياخذ عنك؟ لا حياتي، أنا أهم شيء أنت ما تتعب. شفتوا قديش ستويناهم؟ ما بدهم حتى الواحد يشد. اكيد ما بياخذ عنك؟ لا صباح شي نهار بستويهم اقل ببقى بقول لك. بالعاده البيوريه بعملها مع زبده وموتزاريلا. اليوم قطني طلب بيوريه على زيت زيتون، عم نعملها مع زيت زيتون، ماسترد جرينز، ماسترد باودر، اكيد حليب، ملح وجوز الطيب. بلا جبنه؟ بدك جبنه؟ لا بنتركها بلا جبنه، ناتشرال تنحس بطعم زيت زيتون. خليني اعملها وانت قل لي بعدين شو رايك. طيب اوكي. عبيت كباية مي من البطاطا، رح احط لها 3 معالق حليب وندوبهم. بنزيد الحليب شوي شوي وبنكفي خلط ومعس. جوز الطيب والملح. mustard grains, mustard powder,
زيت زيتون. صار وقت زيت الزيتون كمية كبيرة. اجمالا البوتيتو بيوري بيعملوها بزبدة، نحن رح نعملها بزيت زيتون الموجود بلبنان وين ما كان. بالمبدأ الطبخة خلصت، بس إذا بدكم إياها بعد أطيب تمعسوهم بالمكنة كرمال كل هول الشقف يختفوا، بتصير مثل المايونيز كريمي مثل اللبنة تقريبا. من بطاطا مسلوقة لشي كتير كريمي. مش معقول. عن جد مش معقول شو طيبة، ولا بدها جبنة ولا بدها شي. خليني افرجيكم الكونسستنسي تبعها، الاستيسيتي تبعها حلوة، مثل كأنه فيها جبنة بس هي ما بدها شي. زيت زيتون، حليب، وبطاطا مسلوقة، ولا أروع من هيك. بس الماسترد جرينز والماسترد باودر هن اللي عطشوها. هلا اذا ما عندكم ماسترد جرينز وماسترد باودر حطوا ماسترد عادي، كثير بتطلع طيبة. واو عن جد واو. هوم ميد بيوري بتسوى كل البيوري العلب اللي بنجيبها من السوبر ماركت فريش 100%. ما بحياتي جبت بيوري علب، حاج تخبر عم اخبار. بتذكر ايام الكشافة بس. مش معقول شو طيبين، مش معقول. اذا انتبهتوا الطاولة فضيت لانه ما كبينا شيء اليوم. البطاطا جهزت، الستوك اللي استعملناه فات اوريدي على الفريزر، الخلطة تبعه ما كبيناها يا حيي. هون رح نستعملها تنعمل فيها صلصة، وهيدي الصلصة رح نستعملها مع سباجيتي. فاليوم رح نتغدى اللام على جنب بوتيتو بيوري، يلي عباله يكون في سباجيتي على جنب موجودة مع الصوص تبعها، بنكون أمنا الغدا والعشاء، وكل شيء استعملناه ما كبينا منه ولا شيء. خوات ها؟ هون استعملنا الخلطة تبع المرقة، كمان حطيت شوية مرقة، أخذت بندورية طازة كانت باقية عندي بالبراد، وهلا بنخلطهم وبنمعوسهم. براوني جاع، توميتو جوس مع حار، كريم فريش، الستوكي اللي معسناه بنسخنه على النار. من بعد 3 ساعات نتأكد إذا استوى. مستوى المي بعده عم بينزل شوي وعم تنطبخ. 3 ساعات طبخ. خلينا نشوف. هيك نجرب. شوكة. شو طريقة. بلش يخزق، يعني عم يخزق تخزيق ما بده حتى سكين. بس رح نتركه لوقت نقوم على السفرة. نص ساعة بعد. ساعة بعد. نص ساعة بعد. ساعة. نص ساعة. ساعة. طيب ساعة. من بعد 3 ساعات طبخ طري. المي اللي انطبخ فيها جيجو نطحنها مزبوط وبنحضرها على النار تنستعملها كصوص. كل شي خلص، الباستا خلصت، بوتيتو بيوري خلصت، الصوصات خلصوا and ready to go. امبرسيف كواليتي عن جد. هيدا الجيجو طلع احسن من الجيجو اللي عملناه وقت ايستر. بيفرط فرط ما بده قص ابدا. البيوري الصوص ثلاثتهم مع بعضهم تاكلون لقمه شوي من كل شيء. بحطوا ضحكه على الوجه. فيكم كمان مع سباجيتي زيت الشي، اللحمه بتفرط فرط، تاخذوا شويه سباجيتي شويه لحمه بتلفون على بعضهم وعندكم لقمة سحرية. يلا صحتين.